إن الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، فأرسل إلينا النبي المكرم سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على سننه فعلم وتعلم وعلم. أما بعد، فيا معاشر الطالبين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. نعم إخوتي الطلبة، إن العلم من أصول النعم، وعلى رأسها نعمة الإيمان والقرآن. فالقرآن نعمة عظيمة لا فقر معه ولا غنى دونه، ومن يؤتى الحكمة أي العلم والقرآن فقد أوتي خيرا كثيرا. نعم، وإلى ذلك يشير قوله سبحانه مثلا: ولقد آتينا داوود وسليمان علما. قال الإمام السبكي رحمه الله: فإن الله سبحانه وتعالى لم يذكر هنا إلا العلم ليبين أنه في النعم كلها. مع ذلك إن الله سبحانه وتعالى آتاهما داوود وسليمان عليهما السلام من نعم الدنيا ما لا يحصر، وإن الله لم يذكر هنا إلا العلم. الله أكبر، وبالله التوفيق. واعلموا أيها الأعزاء إن العلم نور، فالعلم علمان: علم في القلب، علم على اللسان، كما قيل: ليس العلم بكثرة الروايات، إنما العلم بكثرة خشية الله سبحانه. رزقنا الله وإياكم جميعا، حيث جزم ذلك سبحانه بقوله: إنما يخشى الله من عباده العلماء. نعم، أبشروا معاشر الطلاب، أخبر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: من خرج لطلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. رواه الإمام الترمذي رحمه الله. أعزتي في الله، إن هذا الشغل من التعلم والتعليم، الدرس والتدريس، من أسباب حصول الرضا، وذلك من مقاصد نزول القرآن الكريم. كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب، وفي قراءة بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. وقال صاحب مفتاح السعادة الشيخ طاشق الرزاد رحمه الله: إن رأس العلوم محبة الله ومعرفة الله جل جلاله. فمن وظائف العلماء الربانيين كثرة ذكر الله جل جلاله، قيامهم وقعودهم، أكلهم وشربهم، ليلهم ونهارهم، كله لله، في الله، إلى الله، على الله. وإلى ذلك يشير قوله سبحانه: وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وبالله التوفيق. اللهم أغرنا بالعلم، اللهم أعنا بالعلم، وأغرنا بالعلم، وزينا بالعلم. اللهم أكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.